عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ سمحوا لي ما نعاودش لكم ثم اي فيديو دابا ندوي فيه غنقول لكم سمحوا لي، لان الصداع نتوما عارفين رمضان تيكون الهراج والزنقه تبارك الله كلشي تيغوت. والمهم البنات باش ما نطولش عليكم، انا اليوم جيت بغيت نشارك معكم واحد صوص كنديرها للدجاج. المهم انا ديجا دايره الاقامه، درت الثومه بودر ونص معلقه ديال التحميره مليحه، نص معلقه ديال الابزار، سكينجبير، ودرت شويه ديال الكوري. من بعد البنات غادي نزيد عليه الموطه، شفتوا حد جهد معلقه هكا، وغادي نزيد صوص صويا ديال الصوجه هاهي هادي، غادي ندير واحد المعلقه، ما تكثروش الملحه ديجا هادي كتكون مالحه. وغادي نزيد قشطه طريه، اللي عنده القشطه الطريه يديرها، اللي ما عندوش يكتفي بضرب الصوص. هاهي واحد المعلقه درتها. هاهي راكم عارفين، يسمحوا لينا على هاد الصداع ديال الكوزينه راه مع الماعن ميضه فهاد رمضان. صافي كنخلطوا هاد الشيء، ما كنديروش الزيت. نتوما عارفين ان لي صوص فاش كيدار فيهم الزيت ما التتبيله ما الدجاج ولا اللحم ولا اي حاجه ما كتشربهاش. من بعد ما كنخلطوا ليه هاد القامه كامله، واللي باغي يدير فيها حقه بالنسبه للهريسه ولا صوص حار يديرها. شفتوا على هاد الشكل؟ صافي كنخلطوها هكا، ونزيدو حق البنات الحامض اللي عندها الخل ديروا، ولكن احسن حاجه هو الحامض، غير شويه ماشي بزاف. صافي وغنديروها للدجاجه ديالنا. هانتوما على هاد الشكل هذا، شفتوا كتجي بحال هكا. صافي كنديروها للدجاج ديالنا، نتوما بقاو معايا. المهم الدجاجه حليتها انا على هاد الشكل هذا، شفتوا هانتوما. هاتي نحيد لكم بانيو باش تشوفوا على هاد الشكل. غادي ندير لها هذيك اللي كامله دهنا وديجا فلحتو، شفتوا ندخل ليه ديك اللي كامله كلها. صافي ملي كندهنو كله بديك اللقامه اللي شفتوا كنخليه هو قد ما بقى. نتوما عارفين قد ما بقى قد ما كيجي بنين كيتشرب. ساعه ساعتين 3 سوايع ماشي مشكل. المهم كيبقى الله يجعلو يعني يبات كاع وديوه في الثلاجه ماشي مشكل، تيجي زوين. انا هذه غادي نديرها للعشاء، دونك درتها دابا مع قط الفطور، وغادي نخليها تشرب مزيان ليا هاد الاقامه. صافي وغادي ندير عليها السلوفان وغادي نخليها، وبقاو ان شاء الله تشوفوا معايا شنو غادي نقدم معاها والشكل النهائي ديالها اكيد. هانتوما معايا. من بعد البنات انا جيت معاكم، صافي الطريق قدات ليا، عرفتي راه خليتها وقت طويل. نديرها على هذا الشكل هذا، شفتوا غادي ديك القامه اللي في الطاسه بحال هكا. صافي الا عندكم بابي كويسون ديروه هو الاول، عاد باش ديروا عليه الالومنيوم. انا ما نسيتو ما خديتوش، دونك غادي ندير الالومنيوم. ديما غندير
صافي كنخشيوها للفران. كندير عليها انايا درجه الحراره 250 وكنديرها من التحت، كطيب من التحت عاد باش كندير عليها من الفوق حتى كطيب ليا، وكنحيد عليها هذاك الالومنيوم وكنخليها تحمر. فاش الدجاج معروف كيطلق هذاك الماء ديالو فاش كطيب الدجاجه، دونك فاش كطيب لينا صافي على هذا الشكل هذا. صافي كنخشيها في الفران وانتم معايا في الشكل النهائي ان شاء الله. المهم البنات جيت نشارك معكم واحد التحليه حتى هي كتجي فريمون زوينه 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 بزاف. المهم انا ديجا وجدت الكبيسات ديالي، درت فيهم هذاك المهم نتوما البسكوي اللي بغيتو. انا درت هذاك ايو هرمشتو ودرتو على هاد الطريقه، ومن بعد كنديروا الحليب. من بعد البنات ما زدت جوج معالق ديال السنيده. السنيده او السكر كيبقى على حسب الذوق، كل واحد وشنو زعما شنو كيدير على حسب الذوق. كاين اللي كيبغي مسوس، كاين اللي كيبغي حلو. ودرت جوج معالق النشا كيف قلت لكم، ودرت هذيك فانيلا. صافي كنبقاو نحركو على هذا الشكل. صافي كنخليوه حتى يذوب. غير هادشي كنديروه هاد الدريات راكم عارفين في الحليب بارد باش ما كيتكركب ليناش. خليكم معايا. من بعد كنديروا الحليب. انا درت على قياس هاد 4 الكويسات درت 2 كيسان ديال تقريبا ديال الحليب. غنزيد فيهم الزا فانيا وغنزيد فيهم السنيده وجوج معالق كبار ديال النشا. بقاو معايا. بعد البنات كنزيدوا عليها من كتولي نيه كريميه كنزيدوا عليها دانيت كراميل، وانتم لكم الاختيار. المهم كنزيدوا عليها داك الدانون كراميل وكنحركوا. صافي من بعد كنكبوها في كويسان حتى نتوما معايا. البنات كيجي على هذا الشكل، شفتوا كيولي بحال هكا، وكنفرغوا في الكويسات. يسمحوا لنا على الصداع. من بعد البنات شفتوا فرغتهم في الكويسات على داك البسكوي. ودابا بقاو معايا تشوفوا الطبقه الثانيه، قولوا الثالثه، الطبقه الثالثه. هذه البنات الطبقه الثانيه. غير سمحوا لي معنا اللي كنصورها غير بوحدي و ميم طون كنوريكم. المهم دايره فيها الكاسونس ديال الحليب، كيف قلت لكم السكر على حسب الذوق، معلقه كبيره ديال النشا ونص وهذا وفانيا حتى هي، ودرت كوبيل حلو هذا وهانتوما معايا. غادي نحركها بحال الاخرى حتى هي حتى تولي كريميه. هانتوما معايا تشوفوا شنو غندير لها. بعد البنات شفتوا هذا كيجي تقل من الاخر. غنزيد عليه دانيت شوكولا. شفتوا غنزيد عليه دانيت شوكولا. عافاك يا عصرتي. من بعد ما كنزيدو عليه دانيت شوكولا كنزيدو واحد المرصوات ديال الشكلاط عندنا. اللي عنده يدير، اللي ما عندوش يكتفي غير بهادشي. انا كانوا عندي هاد شويه درتو. وانتوما معايا البنات شفتوا كيجي على هاد الشكل هذا. شفتوا اللي عندها الزبده ديرها. انا ما درتهاش حقاش لقيتها ما عنديش. كديري واحد الطريف د الزبده كيعطيها هذاك لابغيونس و ميم طون حتى هي كتبننها. صافي وكنكبوا فوق دوك الكويسات ديالنا. التحليه ديالنا ها هي البنات كتجي على هذا الشكل. شفتوا فيها 3 طبقات كيف شاركت معكم قبيله. البسكوي والطبقه الثانيه بدانيت كراميل والطبقه الثالثه بدانيت شوكولا. فريمون حق الله كتجي زوينه بزاف. غير جربوها وردوا عليا. كتجي زوينه بزاف وكتجي خطيره وخفيفه. ما واخا تشوفوا فيها زعما النشا وتقولوا ثقيله ولا، كتجي خفيفه بزاف. وان شاء الله تعجبكم هذه التحليه. المهم البنات هذا هو الشكل ديال الدجاجه ديالي. درت معها هذيك البطاطا ما شاركتهاش معكم. قلت زعما راكم عارفين نتوما بوطيطوس. درت فيها غير كنت ديجا عندي الاقامه ديالها شارياها اقامه بوطيطوس، وزدت فيها الثومه بودر وشويه المليحه والزعتر وزويته بلديه ودرتها في الفران وصافي. وقدمتها مع هاد الدجاج. شو كيفاش جا محمر. فريمون كيجي زوين بزاف. كنتمنى لكم تجربوه وبالصحه والراحه.
وفيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش من لي لايك وبارطاجيو لي فيديو مع صحاباتكم ومع احبابكم. وشكرا بزاف على المتابعة، وان شاء الله نشوفكم فيديو جديد. باي باي.